السلام عليكم ورحمة الله. الاخوان، بالنسبة للناس اللي عندهم هذا المشكل ديال ال tuyau كيتهرس، ما باقيش كيدوز الماء الغلة ديالنا، عندي واحد الطريقة مزيانه كنديرها مزيانه، يعني ما تخليش ال tuyau تهرس وفي نفس الوقت الماء ما يبقاش ما بغاش يتحبس، لان ملي كيتهرس ال tuyau حنا كنطلقوا الماء باش نسقيو، كتلقى واحد البلاصة شربات مزيان وواحد البلاصة ما شرباتش مزيان. ملي كتجي عند الراس ديال القادوس كتلقى ال tuyau تهرس، يعني تقرد مقرود كيف كتشوفوا، مقرود من حد الارض، وكتسدو التراب بزاف وما كيبقاش يدوز لينا الماء. كنشوفوا حنا عند ال bassin، كنكونوا عند ال mano كنلقاه طالع، يعني ال pression طالعه لجوج، ولكن ملي نجيو للغله كنلقاوها ما شرباش مزيان. المشكل كيكون غير هو هاد ال tuyau هذا اللي كيتهرس. المهم درت ليه، كنديروا ليه هاد الطريقة هادي، بغيت نشاركها مع الاخوان باش الناس اللي عندهم هذا المشكل هذا تكون زعما ما باقيش يعانوا من هذا المشكل هذا. كنشدو هذا السلك هذا ديال ال galvanisé هذا ديال سميتو، وكنطويوه من الراس، كندخلو فيه، ندخلوه لل tuyau، وندخلوه لل tuyau كنديروا ليه هذيك الدورة اللي كتبان لكم، باش ملي كيدخل القادوس من ال départ اللي في الجلدة اللي في القادوس تحت كيفوت يفوت يفوت ال départ، ملي كنجبدوه ما يبقاش، يعني الا جينا نديرو السلك غير هكاك بلا هذيك الدورة، بلا هذيك العقدة هذيك، راه الماء غادي يقدر يدفعو الماء ويخرج لينا ويمشي مع ال tuyau. ولكن كنديروا ليه هذيك العقدة هذيك، ملي كيدخل مع كما كشفتوا في الفيديو، ملي كيدخل السلك مع ال départ، ملي كنجبدوه كيتشد، يعني كيتشد ما باقيش يخرج. صافي كنقطعوه، كنديروا الزيادة ديالنا لل tuyau ونطلقوه، كيبقى ديك الساعة tuyau واخا تقرد تهرس tuyau ما غاديش يتحبس الماء، يعني واخا تهرس tuyau كيدوز الماء. وثانيا ال pression ما غاديش يخلي، غادي يعاون داك القادوس، هذاك السلك يعاون ال pression، tuyau يتنفخ، ما حد الا دخل ليه الماء غيتنفخ، واخا يكون مقرود غيدخل ليه الماء مع السلك مبينو مع ال tuyau غيتنفخ ال tuyau وغيدوز لنا الماء الكافي اللي بغينا. هذه طريقه بسيطه، وبان بزاف ديال الاخوة كيقول لك اودي راه كيتقرد لينا ال tuyau، ما كنسقيوش مزيان، كنعولوا كنقولوا حنا راه الغلة ديالنا كتشرب، في الاخر كتجي شي شرب ما شربش، وملي كنمشيو كنلقاو هذيك هي المشكل، هذاك هو المشكل ديال سميتو. والحل الوحيد وهو هذا السلك هذا. نقدروا نديروا داك ال coude، كاين اللي كيدير داك ال coude، ولكن بالنسبة للفصه عندنا حنا ما يخدمش لينا هذاك ال coude. علاش؟ لان ال coude مسدود، يقدر الا كان شي coude قديم محلول نقدروا، بان مازال ما شفت انا هذوك الكودات المحلولين كاينين في الاسواق، كاين داك ال coude المسدود. دابا ملي كديروا من الواد كتركبوه، تركب فيه ال tuyau الكبير، ملي كنبغيو حنا نسرحوا ال tuyau غير كتجر شوية ال tuyau كيطرطق، كيتفصل، يعني ساهل كيتفصل دغيا كيتفصل لينا، يعني خصك كل مرة تبدل ال départ ال coude هذا. علاش اختارينا هذه الطريقه؟ احسن حاجة، وكتخلي ال tuyau ما يتهرسش لينا والماء كيدوز، واخا يتهرس دايز الماء، يعني واخا يتهرس دايز الماء، ماشي بحال الا هرستي ال tuyau خاوي. وهذا والسلام، والله يوفق الجميع ان شاء الله رب العالمين.